هاي everybody، انا كاكس فيديو جديد. قبل ما نبدا اي حاجه تستعملي في العصر سبسكرايب على انستغرام، بس في الشارع اللينكات تحت في الديسكربشن. لسه ما عملتش لايك، اعمل لايك. لسه ما عملتش سبسكرايب عشان جوين كي 6 نيشن. هذه المجموعه الصغيره اللي خليتها في تاريخ اليوتيوب وسناب شات والانستغرام. لو انت عملت فولو على سناب شات والانستغرام، لو عملت خليها برضه. المهم مكتوب مقدمات كتيره كلام ملوش اي لازمه. الحقيقه فيديو النهارده من اغرب الفيديوهات اللي انا ممكن اصورها. ليه بقى؟ انا اقول لك ليه. لان في الحقيقه يعني انا بعمل مثلا فيديوهات ايه، ممكن اقول مثلا بعمل ميمز، بعمل مشكلتي مع، بعمل توب 10 في الاغلب. هي اكتر حاجه انا بعملها الصراحه ده فيديو توب 10. بس انا اقول لك على حاجه من اغرب الفيديوهات اللي ممكن تعملها في حياتك توب 10، انك تعمل فيديو عن محادثات الواتساب فيها توب 10. فاهم؟ دي حاجات غريبه كتير هتحصل. واتساب خد يعني واتساب في الفتره الاخيره بما ان الناس كلها، بما ان العالم كلها بيستخدمه في كل حاجه بقى بيستخدمه. يعني لو انت مندوب بتوصل حاجه واتساب، لو انت ما اعرفش بتعمل ايه واتساب، لو انت بتكلم هو كل حاجه. كمان برضو واتساب فيه كول، فانت ممكن تتكلم. هو ساعات مقفول في بعض البلاد، ما اعرفش هو في مصر شغال ولا لا الصراحه. بس المهم واتساب احتل حياتنا. يعني بما ان واتساب اصلا احتل حياتنا، ففي حاجات غلط بتحصل جوه. مش غلط، ما تفهمنيش غلط معنى غلط، لا حاجات غلط عاديه. حاجات غلط عادي ممكن الناس كلها تشوفها. اكيد مش هعمل عنه فيديو يعني، مش غباوي. المهم الفيديو النهارده عباره عن اغرب محادثات واتساب. Let's get this shit. بصوا، قبل ما نبدا الفيديو انا عايز اوجه اعتذاري لواحد من اليوتيوبرز. عايز اقول له انا اسف على الحركه الدنيئه اللي انا عملتها. حركه زباله انا عارف، بس يعني هو اعذرني. انا ككونتنت كريتور ما عنديش حد بيتفرج عليا، فما عنديش حد يساعدني ان انا اجيب الحاجات دي. اعمل ايه؟ انا لقيتك عملت الفكره، والفكره بصراحه عجبتني. انا كنت عايز اعملها، ويعني اكيد مش هدخل على جوجل اكتب اغرب محادثه. انا عملت كده الصراحه، وطلع لي حاجات انا مش عايز اشوفها اصلا. بالك بقى اوريها للناس ازاي؟ فانت لو انا ما اعرفش، هو انت ممكن تشوف فيديو، بس انت لو شفته حاسس ان في وجه تشابه بينه وبين الفيديو بتاعك. فانا من دلوقتي بقول لك نفس المصدر اللي انت خدت منه الشتات بتاعت الواتساب، انا نفس المصدر سرقته منك. بس اعذرني يعني. ساعدوا الكونتنت كريتورز الصغيرين، ساعدوا الكونتنت كريتورز لسه بيشقوا طريقهم. يعني معلش اعمل ايه؟ خلاص بقى، انا اسف بقى. يعني انا حبيت ان انا يعني اوجه لك اعتذار من غير ذكر اسماء. هو لو انت عرفته يبقى عرفته، لو هو عرفني قصدي، يعني لو هو خد باله يبقى خد باله، لو انت عرفت انا بتكلم عن مين يبقى انت الله يستر عليك بقى. فبقى فقره الاسف والاعتذارات دي عشان انا حاسس ان انا شخص زباله. بس يعني زي ما قلت انا لسه مبرر. يلا خلينا نخش الفيديو. عندنا باين من الشات عايز السلام عليكم، ابغى احجز موعد الساعه 8 الصباح اليوم. مين الدكتور الموجود؟ وعليكم السلام. الدكتوره صايمه. اوكي خلاص اديكم اسمع الدكتوره صايمه. لك يا اخي واتساب ده بيحصل فيه حاجات غريبه. صدقتنيش. بس يعني برضو صايمه مش اسم اعتيادي الصراحه. يا صايمه هو مش اسم اعتيادي. هو مش عارف الصراحه الراجل التاني كان بيقلش ولا ما بيقلش، بس يعني هو بيقلش، فهو حقه الصراحه. يعني مش حد اسمه بيقول لي ياسر. تاني بيقول له سم تعالى خد فارس معاك يستانس، مسكين لحاله بالبيت. انت فارس صح؟ لا والله انا لا حول ولا قوه الا بالله. لا حول ولا قوه. بص يا فارس، يعني ما بتجيش كده صح، ما بتجيش كده. انا مش لاقي حاجه ابررها لك الصراحه. انت غبي قوي. اللي بعده مندوب ايربودز بيقول السلام عليكم، طلبت من عندكم سماعات ايربودز وصارت لي مشكله. الثاني قال له عليكم السلام، مش نوع المشكله؟ واحده من السماعات طاحت بالحمام وما عرفت اسوي وسحبت عليها سيفون، وعندي مع السماعه ضمان سنتين. الضمان للاعطال الفنيه مو للاهمال. بص ده ما فيهاش حاجه تضحك الصراحه. يعني هو الغريب هنا، الغريب في البتاع في الشات اللي مع موجود هنا الصراحه. بدخل الناس في تفاصيل حياتك ليه؟ ما هو الراجل معاه حق. انت ايه؟ خلي عندك دم، خلي عندك دم. انا ما مش يعني لكل مندوب، لكل واحد بيشتغل مندوب في اي حته في العالم محنتك لا تقل صعوبه عن محنه الفضاء. انت حرفيا بتقابل كائنات انت مش هتتوقعها. تصحى الصبح تقول بسم الله كده وتفتح يومك وتبدا شغل، بتقابل ناس زي دي. فانت الله يكون في عونك كمندوب، يعني سواء كنت اي مندوب. التاني عضني اسم عبد الله صالح سعيد البحري صف رابع بالانجلش بليز. عبد الله سعيد يا رب يا جدعان يعني انا مش واخد راحتي قوي بما ان انا سارق اصلا الحاجات دي من يوتيوبر تاني. هو باين قوي ان اليوتيوبر التاني ده سعودي، لان كل الشتات بالسعودي. انا مش عايز اخد راحتي قوي في الطريقه عشان ما حدش يزعل مني. بس يعني هو كده اليوتيوبر التاني عمل الواجب الصراحه. الراجل عمل اللي عليه وزياده. من ناحيه حفل، فالراجل حفل لما
كسر رقبتي وانا نايم ولا ده حلم؟ كنت ادور شاحني بالظلام، حسبي الله عليك. قمت اتشهد احس بملاك الموت جاني وخنقني. اما ربي عرقت كله منك، انت متاكد دعست برجلك ولا خنقتني بيدك ولا وش هذا؟ اوش مان you need to ask for help. لا يعني بص الله يستر عليك بقى، يعني انت شكلك هتودع قريب، يعني انت هتسلم الامانه. يعني انت بص يا اسطى، انت قدامك كام يوم بالكتير تبقى حصل لك كده. انت يعني حاول عيش حياتك، انزل سافر، اقعد مع امك اليومين دول، اعمل اي حاجه، صلي. يعني حد تاني ما عرفش يرد عليه، يقول له ايه اصلا؟ البزران يختبرون تحصيل اللي هو زي ثانويه عامه كده عندنا، بس طبعا اسهل شويه. التاني بيقول له ايه؟ الله لا يبلانا. بيقول له كم اعلى شيء جبت الاختبار السنه الجايه؟ انا مش فاهم، يعني مش فاهم ليه في مشكله مع يعني الكبار في عندهم مشكله مع الاصغر منهم سنا. يعني انا كواحد الحمد لله، هو مش دي ميزه وعيب وخرا في نفس الوقت. يعني انا اصحابي كلهم اكبر مني بكتير بارقام، يعني 3 سنين اقل حاجه، واغلبهم كده على فكره. فانا دايما بالنسبه لهم يعني هم بقى عشان بس عايزين بقى يعيشوا فاهم على دماغي، عايزين بقى يفهم كده. شوف انت صغير، ما هو يا حبيبي انت لو كبير، انت لو مخك ده كبير وانت شايف نفسك كبير، يعني مش هتقول عليا صغير. بص خليني اقول لك، خليني احل لك المشكله دي، بان انا عانيت منك. اي حد اهبل، اي واحد اهبل اكبر منك بكام شهر ولا بكام سنه يقول لك انت عيل صغير. بص حل الحوار ده ان هو حرفيا هو اللي اهبل. هو لو مش حاسس ان هو كبير وبيعرف يتعامل مع اللي حواليه من اللي في سنه وبيثبت لهم ان مخه كبير، فهو مش عارف يعمل كده، فجاي يتفلسف عليك انت عشان انت اصغر منه بكام سنه. فهمت؟ انا ليه اتعصبت اصلا؟ ياسر نعم بابا، وهنا طالع مع اصدقائي. تعالى خد اخوك عبود خليه يتونس معاك. انت عبود صح؟ لا والله لا. ايه كده في غش تجاري وفي تقليد في البتاع. انا كده مضطر اسحب اعتذاري من هذا اليوتيوبر، لان المصدر بتاعك الظاهر والله اعلم انه بيفيك المسجات وبينزلها هو بس. يعني احنا شفنا نفس المسجات مرتين. ايه يا مصادرك كده ما تنفعش خالص، يعني احنا شغالين الشغل دي، احنا عايزين نشتغل. شوف مصدر زي الناس، عايز اسرق حاجه محترمه. تصير كلبك؟ لا ارجوكي تعد اسوي اي شيء، غني لي بصوتك زي ما تراني كلب. مو جوال ما اعرفش مين هذا الشخص اللي هو، بس ظاهر ان هو مغني، بس انا فهمت النكته يعني ما تفكرش فيها يعني. هلا مسوين مسابقه ولا لا؟ ما اسوي مسابقات، حتى انا ما اسوي مسابقات. في لغز، لازم بقى نفك اللغز عشان نفهم ايه اللي بيحصل جوه دلوقتي. وش كانت بعد ليه؟ بعدين اقول ليه يقولون الحين، بعدين اقول وش يمنع الحين؟ الله لا يوفقك، هذا رد للبنت، هذا رد اهلي. بس فاكس عارف الحلقه، عارف الفيديو ده مش طويل، ولكن زي ما انتم عارفين انا سرقت الفيديو الصراحه، وانا كنت مصور فيديو قبل الفيديو ده الصراحه، فحس عندي خلاص صباع، ويعني عارف ان محدش مهتم بالشكل دي، محدش بيشوف فيديوهات اصلا، ولكن الحمد لله على كل حال. انا عارف ان الفيديو ده حاسه خلص بسرعه قوي، انا مش عارف لسه في الفيديو هيطلع كام دقيقه، بس هو عندي هنا اصلا قليل، فربنا يستر. هو ده كان فيديو النهارده. اتمنى ان الفيديوهات الجايه ما نسرقش من حد تاني، ان شاء الله ربنا يرزقنا بكام سبسكرايبر بس يساعدوني ان هم يدوني اي حاجه اطلعها، واسيبها على الله بقى الحمد لله. بس don't forget to like, subscribe, share and comment, as I always say, keep smiling. Bye. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my